الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له من يطع الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أرسله بالحق بشيرا ونظيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصها فقد غوى أما بعد فيا أيها العاقلون لقد من على الله النار إذ بعث فيكم رسولا من أنفسكم بالكتاب والمسلمين والشرعون فعوده من عباد الله إسماعيل الحجاج هو محمد عبد الله الحاشمين خير الآخرين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم فأحسنون صوركم ونساءكم عن الخير بسلها وإن أطيعوا لقوله تعالى ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانهوا قال النبي صلى الله عليه وسلم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين رواه الشيخان وعنه صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخل الجنة إلا من أبى قيل من أبى قال من أطاعني دخل الجنة ومن أطاعني فقد أبى رواه البخاري وعنه عليه السلام والسلام من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة رواه الترمذي وعن النبيين عليه الصلاة والسلام من تسمى بسنته عند فساد أمته فله الأجر مع أبي شهيدا رواه البخاري وقد جاء في الحديثين يأتي على الناس جماع صابرون فيهم عاذبان كلاما وينظري على الجمال رواه الترمذي اللهم اجعلنا والمسلمين صابرين على بلاء ومطبعين بسنة الحاضرين غانمين بالدرجات العلى بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم نحمده ونستعينه ونصلي على نبيه وحبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أيها المؤمنون خذانا الله أعداءكم اعملوا الأعمال والصالحات واتقوا عن جميع المواسي والذنوب واجمعوا خير ذات التقوى للعقبى وتوبوا إلى الله توبا واستغفره إنه عليم بالصواب واذكروه بكرة وأصيلا إن ذكر الله تعالى أعلى وأولى وذل وأتم حق عازم أكبر সকলে দাঁড়িয়ে কথা শুরু করি সামনের কথা পুরোপুরি যার যার মোবাইল ফোন বন্ধ রাখি